السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أصلح لكم الكلون ده، فيه مشكلة عندي بيعلق وفيه وساخة والكلام ده، فأنا عايز دلوقتي أفك وأوريكم برضو الكلون بتاع السيارة بيتعمل فيه من جوه. طبعا أنا فورته من باب العربية، ودلوقتي أنا هفكه قدامكم وأقول لكم ده بيتركب إزاي. زي ما أنتم شايفين كده فيه وساخة، فأنا بديله سولر، ده جاز سولر. شايف أنت تمام؟ شايف انت؟ شايف الصورة حلو؟ ايوه تمام. ده سولر طبعا، دوت المسوبر ماشي. دي السكاكة طبعا، دوت مكون من ايه من جوه زي ما انتم شايفين كده. هوريكم برضو من جوه شكله عامل ازاي. دي السقاطة بتاعته، ودي السوسته دي تركب عليها السقاطه ايه، دي بتركب هنا كده. دي السوسته دي تبقى نايمه هنا في المنيم ده كده، دي اللي بترجع السقاطه تاني. دي بتركب هنا، الديل ده بيمسك في السوسته هنا ايه كده، انتم شايفين كده اهي. ده بتاع المسوجر. هنا كده ده الوش بتاعه. هنقفل طبعا بقيه الجزء الاجزاء الباقيه. ده بيركب هنا، دي المسوجر اللي هو بيسوجر العربيه. شايفين كده اهو، ده يجي يلف كده، المسوجر ده بيقفل ايه عليه كده. طبعا في سوسته بتشغل ده، بتحط هنا كده عشان ترجع المسوجر تاني اهو كده. لو انا شديت دي كده، لو شديتها لورا السوسته اهي هتشتغل ديت. هركب الوش ده
كده. هحطها سوس. الصوص ديت وبعدين اقفلها كده. كده هقفلها تفتح كده، اروح جايب الصوص تاني اشتغل اهو كده تاني. هقفله بقى وبعد كده اركبه في السياره وكده ايه شويه الصدى والوساخه اللي كانت فيه راحت، وركبت الايك ونضفت مكان الوساخه اللي فيه والشحم اللي كان فيه. طبعا انا ما حطيتوش شحم عشان ده بيتحط له جاز سولار بس، عشان الجاز السولار بيلين كل حاجه احسن من الشحم. زي ما حضراتكم شايفين كده بحط له جاز سولار في كل حاجه. اقفل بقى بس، اقفل الرسم دي رابطه بالله. نقول بقى الاول وبعدين كده اهو حضراتكم هركبه من جوه.
افصل الفيديو يا ناصر ونور بس. افصل الفيديو. افصل الفيديو.